مشاهدينا الكرام، أينما كنتم سعداء جدا بالعودة إليكم في حلقة جديدة من برنامجكم زاوية المعالجة. الحلقة الماضية خصصناها للمنسق الوطني للحزب المغربي الحر ووزير حقوق الإنسان الأسبق الأستاذ محمد زيان. الأمر يتعلق هذه المرة بالأستاذة الدكتورة نبيلة منيب، الأمينة العامة للحزب الاشتراكي الموحد. منيب بمنظور جديد وبأفكار جديدة تطرحها معنا في هذه الحلقة. ندعوكم للبقاء معنا. أستاذة منيب، مرحبا بك معنا. شكرا لموقع خبر المغرب وهذه المجموعة ديال الشباب على تواصلهم معي وفتحهم لي المجال للتحاور حول قضايا تهم المواطنين والمواطنات. شكرا لكم. شكرا أستاذة منيب. نحاول في البداية أن نتوقف مع نبذة قصيرة حول الأستاذة منيب، فهي يسارية مغربية وأول امرأة تتزعم حزبا. قدمت وجها جديدا ليسار مغربي جريح ويبحث عن تجديد دمائه. ولدت يوم 14 من فبراير 1960 بالدار البيضاء بأسرة متوسطة. حازت على دبلوم من جامعة مونبلي الفرنسية، عضو المكتب الوطني للنقابة الوطنية للتعليم العالي، مناضلة ومدافعة عن حقوق المرأة. بدأت مسارها السياسي أثناء تحضيرها الدكتوراه بفرنسا. دافعت منيب عن القضايا الوطنية من بينها الصحراء المغربية، حيث ترأست في 2015 وفد مغربي لحل الأزمة السياسية بين المغرب والسويد بخصوص اعتراف السويد بالصحراء بجمهورية الصحراء آنذاك الوهمية، الذي سيعرف حلا فيما بعد، طبعا كما قلنا بعد تدخل هذه اللجنة التي تترأسها الأستاذة منيب لتعيد النظر السويد فيما بعد في هذه الخطوة التي كانت قد اتخذتها. إذن في البداية نحن تحدثنا نبذة قصيرة يعني من خلال ما عرفناه عن منيب، ولكن يريد المجتمع المغربي أو الجمهور المغربي يريد أن يعرف من منيب من هي الدكتورة منيب. وفي الحقيقة أنا امرأة مغربية، أستاذة جامعية باحثة وأمينة عامة ديال الحزب الاشتراكي الموحد، وفي هذه اللحظة هذه أنا منسقة فيدرالية اليسار الديمقراطي التي تضم إلى جانب يعني الحزب الاشتراكي الموحد حزبين آخرين حليفين اللي هما حزب المؤتمر الوطني الاتحادي وحزب الطليعة الديمقراطي الاشتراكي. أناضل من أجل يعني التعليم العمومي في البلاد، أناضل من أجل حقوق المرأة، من أجل حقوق الإنسان، أناضل من أجل بناء مغرب ديمقراطي، أناضل من أجل يعني دولة الحق والقانون، دولة تسود فيها يعني المساواة يعني والمواطنة الكاملة وتتحقق فيها العدالة الاجتماعية. أنا مواطنة يعني ربما مثل العديد من المواطنات والمواطنين، ولكنني يعني منخرطة في السياسة، وأتمنى أنه يعني الشابات والشباب والنساء ينخرطن بقوة في السياسة، لأن السياسة هي المدخل الأساس للتغيير الذي ننشده في البلاد ديالنا باش تولي عندنا بلاد ديمقراطية وتكون عندنا بلاد متقدمة. خصنا نخرطوا في المعركة ديال التغيير. يعني أنا لا أتميز عن باقي نساء هذا الوطن، ربما اليوم أنا أول امرأة على رأس حزب، وهذه مسألة اللي هي إيجابية، وأتمنى أن يكون مستقبلا واحد العداد ديال النساء اللي هما كيترأسوا الأحزاب ديالهم واللي هما موجودين في مراكز القرار، باش يمكن لنا أننا يعني تكون المشاركة ديال المرأة بالفعل يعني فعالة في مجتمعنا، لأن ما كاينش مجتمع كيتقدم إلا بنسائه ورجاله. أستاذة منيب، قبل أن ندخل في التفاصيل المرتبطة بالسياسة، أولا أستاذة منيب ولدت يوم 14 من فبراير اللي كيصادف الاحتفال بعيد الحب. إذا السؤال هو الأستاذة منيب بين الحب والسياسة أين يمكن أن نجد الأستاذ؟ وهو في الحقيقة الإنسان كيفما كان يجب أن يجد توازنا له في حياته. هذا التوازن كيمكن يكون في المسار ديالو الدراسي، في المسار ديالو يعني المهني، حتى الحياة ديالو. أنا لا أرى أن إنسان اللي ما نجحش في الحياة ديالو يعني وفي الأسرة ديالو أنه يمكن له يساعد الناس، خصو بعدا يساعد راسو ويفهم شنو هي المشكلة. وملي كتفهم بأنه السعادة ديالك يمكن لك تبنيها بوحدك بيديك، كيمكن لك انذاك انك تسعد الناس. انا خلقيت ربما في عيد الحب، وهذا صدفه سعيده.
والناس ديال هذا البرج معروفين بانهم كيكونوا سخيين وعندهم العطاء، وانا بغيت هذا السخاء ديالي كله نضفه اليوم يعني من اجل هذا الشعب المغربي الذي انا منه واليه وانتمي اليه، وكنتمنى انني نكون فاعله بالاتجاه الايجابي باش المغاربه كلهم يسعدوا، لانني كنشعر بالسعاده ملي يمكن لي انني نقدم شي خدمه ما. يعني انا كنت مسؤوله على مستوى النقابه الوطنيه للتعليم العالي في جهه الدار البيضاء الكبرى، وقمنا بنضالات كبيره وحققنا انجازات كبيره داخل الحزب الاشتراكي الموحد. كذلك نحن نعتز بكوننا دائما الى جانب القضايا العادله، يعني ندعم ونساند وننخرط وبقوه. نحن اصحاب المواقف يعني الشجاعه والقويه في هذه البلاد، لاننا ما داخلينش هنايا تنسعاو شي حد ولا باغيين شي مصالح، نحن ندافع على واحد المساله سميتها المصلحه العامه، واللي بالمناسبه المغاربه كلهم خصهم يتذكروها بان المصلحه العامه راه شيء نبيل اللي يستحق ان يدافع عنه. والحب انا يعني محظوظه وسعيده لانني صادفت الحب وانا ما زال طالبه، وتزوجت وانا ما زال طالبه يعني، واليوم لا زلت أعيش هذا الحب يعني بأشكال تتطور يوما عن يوم. والإنسان ما خصناش حنا في هذه الثقافة والموروث الثقافي ديالنا ولاونا يجعلونا نخجلوا من الحب، نخجلوا من حتى لا كنا عايشين سعداء يعني. والسعادة بالمناسبة ماشي هي المال او كذا، السعاده هي ان تمارس ما تحب وان تمارس ما القناعات ديالك يمكن لك انك، وانا عندي قناعات قويه بان خصني نخرط في التغيير في هذه البلاد. استاذه عايشتي الحب يعني في مجتمع فرنسي والحب في مجتمع مغربي، يعني شنو اللي كيختلف؟ وهو الانسان، انا كنقول لك الانسان بعد مفهوم الحب يعني في هذه البلدين. لا، هو البلدين يعني اوروبا قطعت 5 ديال القرون مورا الثوره ديال الانوار، يعني الناس اللي كيعرفوا بان الحريه هي ام القيم، وانك تمارس حريتك كما تشاء، ولا احد له الحق بان يعلق عليك او ينتقدك او اي شيء من هذا القبيل. نحن ما زلنا في المغرب لم ننهض ولم نقوم بالتاسيس لنهضتنا ولا لتحررنا، ولهذا لازلنا نتكلف بالآخر أكثر ما نتكلف بذواتنا. يعني عوض أن نقرأ كتاب للفلسفة ينورنا ويجعلنا نشعر بالسعادة، نحن نتكلف بالآخر ونحن يعني نحكم على الآخر ونحاكم الآخر. وأنا كنقول بأن الحياة قصيرة والإنسان يجب أن يعيش حسب قناعاته وحسب ما يؤمن هو به. وبطبيعة الحال حرية الإنسان تبدأ عندما تبدأ منه هو وتنتهي يعني عندما تبدأ الحرية ديال الآخر. كاين واحد المسألة سميتها الاحترام وكذا، ولكن الحب عندما يأتي لا يجب أن نتأخر في قطفه وأن نعيشه بكل ما له. إذا أستاذة منيب ننتقل إلى سؤال آخر. اليوم اليسار المغربي هناك من يقول بأنه يعيش نوع من الانكسار، اليسار المغربي جريح. أستاذة منيب، من بين الأوجه التي تحاول إحياء هذا اليسار المبعثر، كيف حال اليسار اليوم؟ أولا السؤال ديال ماذا يعني أن تكون يساريا اليوم وكيف هو حال اليسار اليوم يطرح ليس فقط على مستوى المغرب ولكن على المستوى العالمي، لأن اليسار بعدما عرف واحد يعني تقدم كبير على المستوى العالمي وكان زاحفا، وفي الأيام ديال الحرب الباردة رغم بعض الأخطاء التي ارتكبت هنا وهناك، يعني أنه من هذاك المجتمع الشيوعي أو المجتمع الاشتراكي الذي كنا نحلم به وأن الجميع سيعيش في رخاء ورفاه، مع كل أسف الأحادية الحزبية والنظام البوليسي الذي نشأ مع هذه المسألة كانت كل انحرافات على المشروع الاشتراكي التي هي ليست المشروع الاشتراكي ولكن انحرافات بشرية انتقدناها نحن قبل أن ينتقدها أي أحد آخر. يعني الاشتراكيون هم الذين انتقدوا تجربتهم، ويعني التصور أو الإيديولوجيا الاشتراكية تطورت مع العالم يعني. واليوم تنشوفوا بأنه واحد العدد ديال الأحزاب اللي اعتمدوا يعني الديمقراطيه الاجتماعيه واللي هما اشتراكيين واللي حكموا في اوروبا يعني حكومات، وحاولوا انهم يعملوا على يعني احترام الانسان، حقوقه، الاجيال كلها اللي خرجت ديال حقوق الانسان، وانه هذا الانسان عنده الحق باش يتمتع بالثروات ديال البلاد ديالو، انه ما تكونش هذيك الفوارق الكبيره، لانه اصل الاشتراكيه هو الصراع الطبقي، ما يمكنش طبقه تشتغل وطبقه تستفيد، يجب ان يستفيد الجميع من الخيرات ديال العمل ومن الخيرات يعني من الواردات ديال الدوله. اليوم تمارس الاشتراكيه باشكال جديده ومتجدده، ولكن الضغط ديال راس المال
يعني في هذا النظام النيوليبرالي المتوحش اليوم اللي كتقودوا المؤسسات الماليه الدوليه، جعل واحد الاوليغارشيا، يعني واحد المجموعه ديال الشركات وديال اللوبيات الكبيره في العالم هي التي تتحكم حتى في سياده ديال الاوطان. وهذا الشيء كله خصوصا بعد انهيار جدار برلين تراجع المد اليساري، وبدا كيعرف واحد النوع من إعادة البناء، إعادة حتى التأسيس، إعادة البحث عن الذات، شنو هي المداخل التي ستعيد له الوهج ديالو باش يمكن ليه يحقق المجتمع ديال العدالة الاجتماعية. في المغرب نفس الشيء، حنا كنا في واحد الوقت كان المغرب فيه معارضة قوية خصوصا بعد الاستقلال. هذه المعارضة القوية كانت فيها أحزاب يسارية يعني خاضت النضال من أجل الديمقراطية في الوطن، ووجهت بقمع شرس في أيام يعني سنوات الجمر والرصاص. وهذا الشيء جعل بأن الدولة كانت خدامة على الأقل بمقاربتين. المقاربة الأولى هي ديال يعني المقاربة الأمنية والقمعية الشرسة اللي أعطتنا هذاك السجون الرهيبة ديال تازمامارت وأكدز وقلعة مكونة ودر مولاي الشريف، هذا الشيء كله يعني. وكنا كنشوفوا الجلادون يجلدون الناس لأنهم يقولون نريد الديمقراطية وحقوق الإنسان. يعني هذا الشيء دوزوه الأجيال اللي سبقوني، دوزوا منه يعني مرارات دازت عليهم وعذاب أليم، ولكن من أجل أن ينعتق الوطن. بعد ذلك يعني الدولة كانت خدامة في هذا الشيء ديال القمع وديال يعني انتهاكات الجسيمة لحقوق الإنسان، ولكن في نفس الوقت كانت تعمل على استقطاب بعض النخب كي يعني تضعف هذا اليسار، والنتيجة كانت البلقنة ديال هذا اليسار. أنتم وصفتوا اليسار بالجريح، أنا أوافقكم بعض الشيء هذه المسألة لأنه جريح، ولكن كتعرفوا أن الجريح يحاول أن يتعافى ويحاول أن يسترجع صحته وعافيته تماما، وهذا هو اليسار اليوم. يعني اليسار متنوع، ولكن هناك يسار في طور إعادة التأسيس، وهو اليسار الذي نحن منخرطون داخله. يعني حزب الاشتراك الموحد ولا في درايه اليسار الديمقراطي، احنا اليوم مقدمين على مشروع وحدوي وليس يضم هذه الاحزاب الثلاثه فقط، ولكن منفتح على واحد العدد ديال الفعاليات. اذا اليسار المغربي هو يتشكل بقوه وبشجاعه، لان هناك حاجه لليسار امام هذا المشهد السياسي الرديء اللي المغرب زاد تخلفا وزاد تبعية وزاد الريع فيه توسعا والامتيازات والإفلات من العقاب. الحاجة أكثر من أي وقت مضى اليوم إلى مشروع يساري، وهذا المشروع اليساري البديل موجود وعندنا. احنا ملي كيقول يعني على مسؤول في الدولة بأن هناك فشل ديال النموذج النموي، احنا عندنا النموذج النموي البديل. كنقولوا النموذج التنموي البديل الذي نقدمه للمغرب مدخله سياسي، يجب تغيير النظام السياسي. كيف؟ اليوم احنا في المغرب عندنا ملكية، هذه الملكية يجب أن نضيف إليها المصطلح الكبير ديال الديمقراطية الحقيقية كي تصبح ملكية برلمانية. وآنذاك يمكننا نضعوا يعني الدستور المؤسس لهذا الشيء، دستور يفصل بين السلطات ويحدد المسؤوليات لا ديال المؤسسة الملكية ولا ديال الحكومة ولا ديال البرلمان ولا ديال السلطة القضائية، باش يمكن يكون تكامل بينهم وليس تدخل. لأن اليوم الدستور ديال 2011 مازال فيه يعني السلطات كلها ممركزة في يد واحدة اللي هي اليد ديال المؤسسة الملكية. إذا نحن مازالين بعد، وكنقولوا بأنه المغرب باش يتقدم خاص إصلاح النظام السياسي، لأنه من المعضلات الأساسية والبنيوية التي تعيق أي تنمية هي أنه النظام ليس ديمقراطيا ويتعامل بسلطوية ويجدد أدوات السلطوية ويستعمل القمع كسياسة ممنهجة ضد معارضيه، ولا يقبل بنهوض سياسة مضادة أمام سلطويته. هذا الشيء ما يمكنش، لأن كل منظر سياسة يقول أمام كل سلطة لابد من إيجاد سلطة مضادة، لأن الذي يمتلك السلطة إذا بقي لوحده فهو ينحو للاستبداد بهذه السلطة. والاستبداد احنا كنعرفوا شنو كيعطي الشعوب، يعني كيعطيش لا يعطي خيرا. ولهذا كنقول المدخل هو سياسي بنيو الديمقراطية. ثانيا المدخل هو مدخل ديال محاربة الفساد. وعندما نتكلم عن الفساد لا نتكلم عن رشوة صغيرة، نتكلم عن نظام منظم ديال الجريمة الاقتصادية والسياسية، وأنه الخيرات ديال البلاد تمركزت في أيادي قليلة. يعني المندوبية السامية للتخطيط كتقول اليوم بأنه كاين 150 أسرة في المغرب هي اللي اغتنت من الاستقلال لهنايا، وحنا زدنا فقرا وزدنا اتساعا. يعني ما بقاتش حتى الطبقة المتوسطة اللي هي كتكون الطبقة التي تكون فاعله في التغيير، اختفت، تكاد تختفي. تخلص المدرسه، كتخلص الصحه، كتخلص كل شيء. اذا حتى هي ولات من الطبقات الفقيره ويعني اثقلت بالديون. اليوم باش نبنيو نموذج نموي خصنا نقطعوا
مع هاد المسارين اللي غاديين فيهم هذه الحكومات المتتابعه، الا وهو اغراق البلاد بالمديونيه والخوصصه. الخوصصه يعني رفع يد الدوله عن الخدمات الحيويه من تعليم وصحه وغيرها. اذا هذا الشيء ما يمكنلوش يستمر. حنا كنقولوا بان الصحه والمدرسه خصهم يبقاو عموميين ويكون الاستثمار فيهم استثمار استراتيجي، وانه تكون فيهم الجوده الكافيه باش نحققوا تكافؤ الفرص، باش ابناء الشعب كلهم تكون عندهم الفرصه باش ينجحوا، باش يكونوا مستقلين، باش ينجحوا راسهم وينجحوا بلادهم. هذا الشيء مداخل اساسيه لا محيد عنها. راه تنشوفوا التقرير الاخير ديال التعليم في 2018 اللي كيصنف الدول على حسب جوده التعليم، وصلنا الرتبه 137 وما كاينش حسن المغرب. كاين دول افريقيه كلها حنا ما كاينينش. وشنو كيتناقش اليوم بخصوص التعليم في المغرب؟ قانون الاطار 1751 باش نضربوا المجانيه، باش نخدموا الشباب بالعقده، باش نضربوا كل ما تبقى من الوظيفه العموميه. علاش؟ لانه البنك الدولي، صندوق النقد الدولي كيقول لنا خاصكم تقلصوا الكتله ديال الاجور باش يمكن لكم ترجعوا لي الصرف ديال الخدمه ديال المديونيه. وملي تيكون عندك حكومه اللي هي ضعيفه، ماشي فقط ما عندهاش الصلاحيات الواسعه، ما عندهاش الكفاءات وما عندهاش القوه ديال الممانعه باش تقول لا التعليم ما نقيسوهش. على الاقل حنايا مخليه دار بابانا، التعليم ما نقيسوش باش يمكن لينا غدا نحلموا بان هذه البلاد يمكن لها تتقدم. والا اليوم المدرسه المغربيه فاشله كما وكيفا. راه تنذكر دائما بهذه الارقام باش يعقلوا عليها المغاربه. 13 ديال الدراري كنركبوهم في القطار ديال التحضيري كيوصلوا 100 كنركبوهم في القطار ديال التحضيري كيوصلوا 13 البكالوريا، 87 كيطيحوا في الطريق كيوليو هما اميين ولا كيوليو عنيفين لاننا عنفناهم وما تكلفناش بهم. وملي كنجيو للجامعه والمدارس العليا فقط 12% ديال الشباب ما بين 18 سنه و 24 سنه هو اللي كيدخل الجامعه والمعاهد العليا، فينا 88% عمرهم رجليهم غيحطوها في الجامعه. ولهذا كنقولوا كذلك النموذج التنموي اللي بغينا مدخله كذلك اقتصادي. الاقتصاد خاصنا نحطوا الشروط ديال التنافسيه الحقيقيه، ما يبقاش واحد عنده الريع والاراضي والمياه والغابات وعنده هذا الشيء كيستافد، واحد ما عنده حتى شي حاجه. وكنقولوا دبر راسك سير اقترض، ملي كيقترض ويدير مقاوله صغرى او متوسطه كتفشل ليه بعد سنه او هذا. كنقولوا بانه النموذج الاقتصادي والنموذج يعني التنموي ككل يجب ان يكون في خدمه التوازنات الاجتماعيه. احنا اليوم عندنا الحراك ديال الريف، عندنا الحراك الجرده، عندنا وطات الحاج، عندنا زاكوره، عندنا كل هالجهات تنتفض 50 احتجاج في اليوم كاين في المغرب. اذا هاد الناس خصنا نجاوبوهم باش بنموذج تنموي كيخلق فرص ديال الشغل وكيساعد في التنميه. هذا الشيء اللي خصنا نديرو في البلاد ديالنا، وخصنا كذلك نحافظوا على الثروات والخيرات الاجيال المقبله، يعني نحافظوا على البيئه ديالنا. وهذا الشيء كله من المداخل الاساسيه. ولهذا كنقولوا الحاجه اليوم الى مشروع يساري بديل، وناس اللي تقود هذا المشروع اليساري. وهذه الناس اللي كتقود المشروع اليساري خصها تكون مخلقه، يعني عندها اخلاق عاليه، لا سياسه بدون اخلاق. مع كل اسف نحن الناس كيقولون شيء ويفعلون النقيض ديالو. هذا احنا بغينا ان الاموال العموميه تستخدم لخدمه هذا الشعب وليس لخدمه هذا الموظفون السامون اللي كاينين. على ذكر اليسار ومحاوله الاصلاح والوصول الى الاصلاح، فيدرالية اليسار الى اي حد يمكن اعتبار فيدرالية اليسار ناجحه فيما كانت تحاول الوصول اليه؟ فيدرالية اليسار احنا كنا كتحالف 2007 اسسنا الفيدراليه في 23 مارس 2014، هذه 5 سنين دابا، وحنا عندنا نموذج يعني باش نمشيو نحو الوحده، ولكن وحده مفتوحه على واحد العدد ديال الكفاءات وداك الشيء. يعني راها ناجحه لانها صامده بامكانيات متواضعه جدا، يعني بضربات متتاليه. احنا راه المناظرين ديالنا كيقيلوا في المحاكم يعني بتهم واهيه. راه الدراري ديالنا في طاط الحاج ساندوا الساكنه لان مات واحد الدري في السبيطار ما لقاش باش يتداوى، وملي خرجوا معاه هما منتخبين يعني كل نهار غادي للمحكمه جايين ويحاكمون هما وغيرهم وغيرهم. المناضل ديالنا في جراده وقبطوا في الحبس يلاه تطلق، مناضلين كاينين في الحسيمه تا هما راهم وراء القضبان. اذا هذا الشيء هو اللي ماشي مقبول. اذا الفيدراليه غاديه بخطى ثابته، وكنطلبوا من كل الشرفاء المثقفون يعني بانهم يتعاونوا معنا باش يمكن لنا اننا ناسسوا هذيك القوه المضاده ونغيروا موازين القوى، باش هاد الاصلاحات اللي حنا كنشوفوها اساسيه لبلادنا اننا نقدروا باش نفرضوها وتكون. الى ماذا تطمح الاستاذه منيب بالضبط من خلال تجربتها السياسيه؟ اولا انا عندما دخلت في السياسه الغرض ديالي ما كانش نكون امينه عامه ديال هذا الحزب، الغرض ديالي هو انني باش يكون لي الشرف ان اساهم الى جانب رفاقي اللي كاين لي منهم في السن ديالكم دوزوا 10 سنين 15 عام وراء القضبان، لانهم قالوا نريد العداله الاجتماعيه. اذا هذا الشيء يفرض الاحترام. اذا انا اختاريت انبل النضال ولا اريد شيئا لشخصي المتواضع. هذا هو
ما يمكنش انسان اللي عنده انا كنحترم الناس اللي عندهم طموح، مزيان يكون الطموح، ولكن أنا الطموح ديالي ماشي شخصي، الطموح ديالي هو ان المشروع الذي انا اليوم يعني ادافع عنه بمعيه الرفيقات ديالي والرفاق ديالي وكل الشرفاء في هذا الوطن انه يتحقق في البلاد. لان في هذا المشروع هذا راه مشات تضحيات الجسام، الناس راه ماتت، دماء الشهداء أريقت، الناس قضت عمرها وراء القضبان وضحت من أجل أن ينهض الوطن، وأنا مع هاد الناس أضحي من أجل أن ينهض الوطن، وهذا هو المراد ديالي. وأنا تنشوف مثلا كيقول واش هذا بغيتي تكوني رئيسة حكومة، تنشوف هاد الناس اللي هما مترأسي الحكومات يعني أكثر يعني تكوينا أو أكثر صدقا أو أكثر أخلاقا من أي مناضل معايا، ماشي غير مع راسي أنايا. اذا ماشي هذا هو المشكل، المشكل هو انه تتاح الفرصه ديال المغاربه يكونوا متنورين ويقدروا يختاروا، ويكون تباري نزيه بين الاحزاب، وما يكونش التزوير ديال الانتخابات، وما يكونوش الاحزاب الاداريه مشاركه اللي هي تساند، وانه يكون تباري حر وتكون انتخابات حره ونزيهه. وانذاك الشعب هو الذي يجب ان يقول كلمته، وهذا الشعب اذا اخطا اليوم لن يخطئ غدا، لان الناس تتميز، وكاين الذكاء ديال الانسان والوعي الذي يتنامى، خصوصا واننا نعيش في المرحله ديال الذكاء الرقمي، في المرحله ديال الثوره التكنولوجيه، في الثوره التواصليه اللي جعلتنا شحال هذه ما يمكنناش نتكلموا مع الناس هكذا. اليوم تحت الفرصه اللي كنتسنى انايا القنوات الرسميه تعيط ليا كل مره في 4 سنين، ما تعرفونيش المغاربه كاع كاينه. ولهذا مزيان هادشي كله غادي في واحد الوتيره، واللي كنقول انا ان الشباب خصو ينخرط وخصو يتسجل في اللوائح وخصو ينخرط وما يبقاش محبط. واخا كاين اليوم 45% ديال الشباب اللي هو معطل في المدن، لا، الشباب خصو يناضل من اجل حقه في الحياه، من اجل حقه في الشغل، من اجل حقه في الكرامه، وما يخافش من هذه السياسه ديال التخويف الممنهجه، وانه يستمر. حنا راح تنشجعوا، تنحاولوا نعطيو القدوه ونعطيو المثال، ولكن اولا على النساء، اولا على الشباب، باش يمكن لهم يقودوا هذه المعركه. وغدا يعني اتمنى ان ينتصر هذا الشعب، وان يعيش بكرامه، وان يعني يتم احقاق حقوقه واحترام حرياته. هذا هو اللي بغينا، ونعيشوا في واحد المغرب اللي هو ديمقراطي، مغرب اللي هو حداثي، ونخرجوا من الظلاميه، نخرجوا من الضغوطات كلها، لا ديال الاستبداد ولا ديال الادلجه ديال الدين اللي حنا كنعيشوها، ونخرجوا من هذه الرده الثقافيه ونربطوا مع الانوار على كل مستوى. منذ 2011 الى اليوم تقريبا 8 سنوات على دستور جديد ديال 2011، ماذا تغير في نظركم؟ هو الدستور ديال 2011 جاء دستور لامتصاص الغضب ديال الشارع اللي كان مع حركه 20 فبراير، كما كان هناك غضب شعبي في المنطقه المغربيه والعربيه ككل. يعني انه 20 فبراير كان انتفاضه، 9 مارس كان الخطاب الملكي اللي حدد الاطار ديال التغيير ديال الدستور، في حين الشعب هو اللي خصو يحدد الاطار، وكان حدده لانه في الارضيه اللي كانت رافعه حركه 20 فبراير كانوا كيقولوا ملكيه برلمانيه، والملكيه البرلمانيه راه مفهوم شنو هي، يعني الفصل ديال الصورات، في حين هذا الدستور ما جابش فصل الصورات، جاب يعني بعض الفصول اللي هي متقدمه، وعدم تفعيل هذه الفصول يثبت ما اقول. اذا هذا دستور ديال امتصاص الغضب جا وجاب شي حويجات مزيانه بحال الفصل 19 المساواه الكامله، الدستور ديال واحد عدد المؤسسات كبيره كنشوفوا اللي ما كتشتغل ولكن ما كتوصلش للمنتهى ديالها، على الحسابات كيوضع ملفات مهمه ما كتمشيش للقضاء اللي فيها جرائم. يعني هذا الشيء كله جعلنا كنقولوا بانه كان هناك سياسه ديال التمويه، وهناك يعني واحد لا ميتامورفوز ديال الحقل السياسي غير في الواجهه شكلا وليس مضمونا. هناك من يقول بان الانتقال الديمقراطي ربما لا يتم بسرعه، كلمه الانتقال الديمقراطي تتم شيئا فشيئا. بما الانتقال الديمقراطي خص يحصل في البلاد انفتاح اقتصادي وانفتاح على حقوق الانسان. المغرب دار واحد شبه انفتاح اقتصادي ولكن بقى الريع، اذا ما نجحناش في الانفتاح الاقتصادي وما كاينش شروط التنافسيه الحقيقيه، واليوم نخضع لاتفاقيه التبادل الحر التي تركعنا وتنبيع الحد ديالنا بوالو. والانفتاح على حقوق الانسان وقعنا الاتفاقيات، ولكن هناك ما كاينش الحق يعني احقاق الحقوق. المرحله الثانيه ديال البناء ولا الانتقال الديمقراطي هي ديمقراطيه الدوله وديمقراطيه المجتمع. خاصنا دستور ديمقراطي ما عندناش، خاصنا انتخابات حره ونزيهه مازال ما حققناهاش، وخاصنا تعدديه حزبيه حقيقيه. نحن نعيش في ديمقراطيه الواجهه وليس الدوله القويه بمؤسساتها. والديمقراطيه المجتمع هي ان جميع الخدمات توصل للناس. واش كتوصل للناس؟ نتكلموا غير على الحق بالتعليم ما تيوصلش للناس، خاصنا تعليم مجاني جيد وموحد يوصل للجميع، مازال ما وصلش. اذا المرحله الثانيه ديال الديمقراطيه الدوله والمجتمع ما وصلنا لهاش، باش يمكننا ننتقلوا للمرحله الثالثه اللي هي ديال التقويه ديال الديمقراطيه. لان بطبيعه الحال الانتقال هو شيء واحد يعني سيروره، ولكن حنا اليوم تنديروا انتقال بطريقه مغربيه لا علاقه لها بالبناء الديمقراطي كما يعني جرب
في دول اخرى وصلت الديمقراطيه التمثيليه على حقها وطريقها، وطورت الاشكال ديال الديمقراطيه التشاركيه ولا الديمقراطيه الاجتماعيه، يعني وتشرك العدد ديال الناس في هذا. وهم الدوله الديمقراطيه هو الاستجابه لمطالب هذا الشعب. احنا المطالب ديال الشعب عندما ينتفض تزج به في السجون. حزبكم الاشتراكي الموحد كيف ينظر إلى الانتخابات المقبلة؟ هل لديه تصور؟ هل المجتمع المغربي تعتقد بأنه لديه ثقة في هذا الحزب؟ نحن نثق في أنفسنا ونثق كذلك في هذا الشعب. هذا الشعب الذي أجلى المستعمر، هذا الشعب الذي قدم تضحيات جسيمة، راه تيشوف وتيوزن والوعي ديالو يتنامى، ونحن كلنا أمل ماشي على راسنا بأن هذا الشعب سيختار الأصح، إذ في الأخير لا يصح إلا الصحيح. يعني المغرب راه هذا الشعب راه شاف شنو كاين، ويمكن ليه غدا يدير اختيار آخر، وهذاك الاختيار الآخر يمكن يوضع المغرب على ذاك السكة ديال الديمقراطية والحداثة التي طال انتظارها. يعني احنا كلنا أمل، وكنقول للشباب ما تكونوش محبطين، بالعكس راه كل شيء يعمل باش تكونوا محبطين وتبعدوا من السياسة. لا، كنقول لكم مارسوا السياسة ونمارسوها، أجوا نمارسوها بشكل مغاير، بأخلاق وبالدفاع عن المصلحة العامة والدفاع على مصلحة هذا الوطن والدفاع على مصلحة المواطنات والمواطنين. وأنا ذاك غادي تشوفوا بأننا غادي نوصلوا المواطنة الحقة، وغادي نوصلوا نبنيو دولة الحق والقانون جميعا يدا في يد، ولكن خصنا نضربوا على يد الغشاشين والمنافقين والكذابين والشفارة اللي ويا ما اكثرهم. لان خصو يخوي لنا الساحه السياسيه. وكنقول لهاد 70% ديال المغاربه اللي هما عازفين عن المشاركه، شاركوا. الا ما شاركناش راه غادي تبقى الامور كما هي، وانا عارفاكم ما راضينش عليها. اذا خصكم تشاركوا وخصكم تنخرطوا وخصكم تشوفوا وتكون عندكم ثقافه سياسيه. خرجوا من الجهل السياسي باش تفهموا بان كاين دائما كتكون في اي شعب كان واحد النخبه اللي هي نزيهه تقود، وخصكم تعرفوها فين جات باش يمكن لكم تتوما تدعموها لمصلحة من؟ لمصلحتكم، لمصلحة هذا الوطن، لأنه الفوضى الهدامة راها جاية والتهديدات جاينا، ونحن اليوم راكعون أمام هذا العولمة الغاشمة، وراكعون أمام هذا يعني المصالح الجيوستراتيجية. إذا كي ننهض كبلد وكشعب لابد لنا من أن نبني الديمقراطية الغير منقوصة، وأن نبني دولة الحق والقانون، وأن نبني الدولة اللي فيها مركزة حقوق الإنسان، وأن نبني الدولة اللي فيها المساواة، والدولة اللي غيمكن لنا فيها احنا كمغاربة نوصلوا للمستوى ديال المواطنة الكامل. هناك من يتحدث عن اليسار وعلاقته بالقضايا الوطنية، وهناك من يعتبر أن اليسار لا يحاول أن يتحدث عن هذه القضايا يعني بكثرة. القضايا الوطنية باختصار شديد من منظور يساري، وعلى رأسها قضية الصحراء المغربية. في 2015 ترأستم لجنة في السويد من أجل تغيير موقف ديال السويد اللي معروف آنذاك هو الاعتراف بما يسمى بالجمهورية الصحراء الوهمية. ما موقف اليسار المغربي من القضايا الوطنية المغربية؟ مثلا نتكلم على حنايا كيسار بعدا كفيدراليه وكحزب اشتراكي موحد. حنا لنا الشرف بانه من المؤسسين ديال الحزب ديالنا المجاهد السيد سي محمد بن سعيد ايتي الدر، اللي هو كان قائد في جيش التحرير وكان كيترأس الجيش ديال التحرير في الجنوب، وكان بالامكان اننا نحرروا الصحراء المغربيه في سنه 1958. هذا المناضل اللي جاب شباب صحراوي، جابهم من الصحراء، جابهم من الدار البيضاء في دار التوزاني باش يقراو، لانهم مغاربه. بعدا خصكم تحيدوا من راسكم هذه المساله انه كاين واحد الشعب صحراوي. حنا كلنا صحراويون، كلنا امازيغ، كلنا عرب، حنا مغاربه مخضرمون، دماؤنا مختلطه. يعني هذا هنا كاين واحد المجموعه باغيه تنفصل، كانت ساندتها ليبيا في واحد الوقت وساندتها اليوم الجزائر. هذه المجموعه اليوم الملف راه محطوط امام الامم المتحده ولا كلام اخر. حنا كيسار كنا دائما كنقولوا ما خصناش نسقطوا في اللعبه ديال اليسار، ذاك التخندق ديال الحرب البارده. ان كل يساريين باسم تقرير المصير ينقادون وراء اي قضيه ويقولوا هذا تقرير المصير كذا. انا كنقول بانه اليوم نحن نعتز بكوننا كنعرفوا مزيان هذه القضيه وتندافعوا عليها مزيان، وتندافعوا عليها مزيان لمصلحه الوطن، لاننا عندنا مصداقيه والناس ملي كنتكلموا معاهم كيثقوا فينا، وهذا شيء اساسي ومؤسس. لانه لما مشيتي صيفطتي شي واحد فاسد يدافع عن القضيه الوطنيه راك تدفن هذيك القضيه الوطنيه. حنا ملي مشينا في الوفد ديال 2015 كان لنا الشرف اننا نترأسوا وفد يساري، ومشينا لدوله ديمقراطيه متشبعه بحقوق الانسان، ولكن يعني البوليزاريو خلق تما جمعيات وعنده علاقات، وانه هذوك الناس حنوا فيه لانه تيقوا الطرح ديالو، لان الطرح
المغربي غائب، ما كاينش، المغاربه ما موجودينش، ما تعرفوش يدافعوا على الحق ديالهم، ما كاينينش. حتى دوك السفراء ديالنا اللي كانوا تما ما كنتش انا كنفهم شنو هو العمل اللي كانوا كيقوموا به، لانهم ما عارفين حتى شي حاجه. وحتى الكتب المهمه اللي تكتبات في المغرب المغاربه ما قدروش يترجموها بالانجليزيه وصيفطوها للناس باش يتعلموها. اذا حنا مشينا حكينا لهم التاريخ وحكينا لهم القراءه ديالنا ديال القانون الدولي، وفوجئوا ملي قلت لهم بانه يعني اذا كانوا انفصاليين حتى يعني المبعوثون للامم المتحده ما استطاعوش بانهم يحصيوهم. كان دائما المشكل ديال الاحصاء ديال الكتله الناخبه، شكون هما الصحراويين، واش اللي بقاو في الصحراء ولا اللي دخلوا كذلك المغرب مضطهدين من قبل اسبانيا ولا اللي مشاو المخيمات الحماده. هذا الشيء كله قلت لهم الا كانوا 100,000 ولا 150,000 راه المغاربه 35 مليون تقريبا كلهم باغين ومآمنين بان الصحراء مغربيه، لان الصحراء مغربيه. وحنا تنعرفوا بان فرنسا رسميه ولا اسبانيا رسميه تعرفوا بان الصحراء مغربيه، ولكن اليوم العالم يتكلم لغه المصالح. اذا بغيتي تكون قوي خصك تكون ديمقراطي، ولهذا حنا كنقولوا كيسار الحل ديال الصحراء هو في بناء الديمقراطيه. ملي غنبنيو الديمقراطيه المنتظم الدولي غادي يسمعنا بزز منه، غادي يسمعنا بزز منه، وتما غادي تكون مواقع اخرى. هاد الناس اللي مشينا وانا كنقول لهم المشروع ديالنا حنا هو من اجل الملكيه البرلمانيه، من اجل جهويه حقيقيه، من اجل ان نعطي الابناء كل جهه امكانيه يشتغلوا فيها ويخلقوا المقاولات ديالهم. قالوا لي لا حققتوا هذا الشيء في المغرب حنا معكم 100%. يمكن ليناش ندفعوا بالطرح ديال انفصال واحد الدويله ما عندهاش الشروط ديال الحياه، غادي تبقى مقجوجه بالنظام الجزائري الكليبتوقراط. انتم عارفين الجزائر وما ادراك ما الجزائر، اللي هي كشعب نحترمه، شعب مليون شهيد، شعب محترم، شعب شقيق، ولكن الحكم فيه اليوم احنا كنعرفوا انهم تيصبوا الزيت على النار في القضيه ديال الصحراء باش تبقى قضيه. وبينا اليوم بانه قضيه الصحراء ومنطقه الساحل فيها بؤر تقدر تنفجر في وجه العالم ككل، لان فيها تجاره البشر، المخدرات، الاسلحه، فيها الارهاب، فيها واحد العدد، تكاد تكون منطقه بدون قانون. يعني فسرنا لهم هادشي وقلنا احنا مغاربه ديمقراطيين ودوزنا تزمامات ودربنا الشريف وكنقولوا الصحراء مغربيه. وها علاش كنقولوا وان هناك فرق شاسع ما بين القضيه الوطنيه اللي هي الصحراء وما بين القضيه الفلسطينيه. وضحنا لهم هادشي بالموس وكانوا يعني استمعوا لنا بامعان وباحترام، وهكذا تم تجاوز هذاك المشكل. وكي لا يطرح المشكل مره اخرى خص المغاربه يكونوا متجندين ويكون الاشراك الحقيقي والدائم ديال الفعاليات المحترمه في هذا الوطن باش يمكن لنا نتقدم. اذا شكرا جزيلا الاستاذه الدكتوره نبيله منيب، كنا سعداء جدا اليوم بهذا الحوار الشيق برفقتكم. شكرا لكم. إلى هنا مشاهدينا الكرام نكون قد وصلنا إلى نهاية هذه الحلقة. نضرب لكم موعدا في حلقة جديدة من برنامجكم زاوية المعالجة. إلى ذلكم الحين هذا جلال طبطاب يحييكم، إلى اللقاء.